السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى باش انكم تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى كذلك انكم تكونوا شفتوا الفيديوهات اللي حطيت لكم على القناه ديالي، قناه سعد العبيو، لا سلسله لقاء مع الموجه. كما كتبتها راه غادي يطلع لك في الروشيرش ديال اليوتيوب ولا ديال جوجل. اصدقائي، من بعد ما تلقيت مجموعه ديال الاسئله، سعيد علاش اللي ما كديرش لنا فيديوهات بخصوص كومبيس فرونس. راه سمحوا لي، راه درت فيديوهات، راه غير واقيلا ما شفتوهمش. الا شفتوا معايا هنا كتدخلوا للبلاي ليست، ديما ملي كتدخلوا للبلاي ليست هنا كتقلبوا على الدراسه بفرنسا ولا ايتودي اون فرانس كومبيس فرانس، راه غتلقاو هاد الفيديوهات. وحاولت اني نحطهم لكم بالترتيب باش تاخذوا فكره ومعلومات اضافيه بخصوص مجموعه ديال المواضيع اللي انا بطبيعه الحال كنحطهم. اصدقائي، في هذا الفيديو فاحنا غادي نجاوب على مجموعه ديال الاسئله اللي كطرح بخصوص كاينه بعدا لا لتر ديبرجمون، وكاينه لا لتر اكسبليكاتيف ديبرجمون. وهذه كيطلبوها لكم ملي كتبغوا تدفعوا الدوسي ديالكم ديال الفيزا، يعني كملتي من كومبيس فرانس، دوزتي لونتروتيان مع شي اجون ديال كومبيس فرانس، درتي جو سوي زاكسبتي في شي يونيفرسيتي من لي زونيفرسيتي ولا شي فورماسيون من لي فورماسيون اللي انت تقبلتي فيهم. من بعد خصك ضروري انك توجد داك الدوسي، وباش توجد داك الدوسي ديالك فهما كيطلبوا منك مجموعه ديال الوثائق اللي خصك ضروري انك توجدهم. ومن ضمن هاد الوثائق هما اللي هي لا ليتر اكسبليكاتيف ديبرجمون، وهذه راه ضروريه وخصك ضروري انك ديرها. نشرح لكم خطوه بخطوه باش انكم تعرفوها. وكذلك اسمحوا لي، ما تقولش لي سعيد كيهضر بزاف بزاف، حيت هذا الشيء راه مهم، والناس اللي هما مهتمين باش انهم يفهموا فضروري خصهم انهم يتبعوا من الاول حتى الاخر باش ياخذوا معلومات. الاولى هي انك كتدفع ما يعرف بالكروس. وحنا الا شفتوا معايا في الفيديوهات اللي حطيت لكم هنا، راه غتلقاو واحد الفيديو اللي انا شرحت فيه الطريقه ديال التسجيل في الكروس. ولا ممكن انكم ديروا مثلا في جوجل هنا ديروا بروسيدور كروس سعيد الابيو بحال هكا، وغادي يطلع لكم هذا الفيديو. هنا غادي يمكنكم غتعرفوا طريقه باش انكم تكريو لو كونت ديالكم في الكروس. بعد ذلك اصدقائي، راه غتجيو غتبعوا معايا هادشي. هذه الخطوه الاولى المتعلقه بالكروس. انا باقي ما مشيتش لفرنسا باش اني نتقبل ولا ما نتقبلش في الكروس. الحاجه الاخرى اللي كيديروها هما انه كيتسجلوا مثلا في واحد الموقع ديال اللي كيتسمى بوكين.كوم. وهذا بوكين.كوم فممكن كدير واحد ريزيرفاسيون ديال لوطيل، مثلا المده ديالها واحد 10 ايام ولا 15 يوم. وممكن انك انت كتشوف راه في داك بوكين راه تيكونوا مجموعه ديال، انا غادي ندخل نوريكم ديريكت باش ما نبقاش نهضروا هكاك. نديروا مثلا بوكين بحال هكا، بوكين، سمحوا لي نديرو بحال هكا. ونجيو مثلا نديرو هنا، هذا هو السيت كدير فيه واحد ريزيرفاسيون ديال واحد لوطيل ياك. كتشوف انت مثلا المده، مثلا كنجيو مثلا نديرو حنا مثلا هنا نانسي مثلا ياك. كتجي هنا كدير الوقيته اللي غتجي، مثلا نتوما غتجيو في ماشي دابا، دونك غتمشيو حتى اوت مثلا ياك. نديرو مثلا 18 اوت. هنا كدير غوشيرش مثلا ديال لي شومبر اللي كاينين هنا. ملي كتجيو هنا اصدقائي، وسمحوا لي الفيديو راه غادي يطول ولكن سمحوا لي، من بعد هنا راه كتشوفوا لي زوطو اللي هما مناسبينكم. هنا تيقول لك هنا انيلاسيون غراتويت، يعني ممكن انك تانولي الا بغيت تانولي من بعد. هنا ها تا تا تا، وتعطيك كاع دوك الحوايج. هنا اختاروا ديما هادشي اللي كتلقاو فيهم انيلاسيون غراتويت. دونك انا ما غاديش نطول عليكم في هادشي ياك، نتوما ممكن ترجعوا لداكشي وتشوفوه بزاف بزاف. دونك حنا غادي نمشيو غادي نتقاسم معكم التجربه ديالي وكذلك لا ليتر اكسبليكاتيف ديبرجمون ديالي. اول حاجه هو كنديروا مثلا غابه ولا زاغورا لو تا كدير التاريخ اللي انت كتكتب فيه هذه الرساله ديالك. كدير نو اي برينون كيما كتشوف معايا، درت هنا نو هنا ماجيسكول، ودرت لو نون ديالي هنا ماجيسكول اوسي. هنا لادريس كدير لادريس ديالك عادي، وكدير المدينه ديالك. هنا كدير رقم التليفون ديالك، ويستحسن انك دير بحال هكا، يعني بليس 212 6 تا. وعندنا كذلك الميل ديالك كديرو حتى هو حيت مهم وضروري. دونك الا عندكم شي سؤال ما تصيفطوش ليا في هذا الميل راه خدام، ولكن خليو لي كومونتير
اسفل هذا الفيديو اللي نتوما كتشوفوه. هنا كديروا الرقم ديال لاكارت ديالكم. حنا في زاكور عندنا البي بي، مراكش عندهم واقيلا الاو او. دونك نتوما كتشوفوا سيروا لاكارت ناسيونال غتلقاو هذا الكود تحت التصويره ديالكم غتجيو غديروا هنا. هنا كدير امسيو لو كونسول جينيرال دو فرانس مثلا اكازابلانكا. الدواسه ديالنا حنا مثلا الناس اللي يقراو في اكادير ولا في مراكش ولا سميتو فهما كيمشيو لكازابلانكا. دونك انا درت هنا امسيو لو كونسول جينيرال دو فرانس اكازابلانكا. هنا كدير لوبجي، هذا الموضوع يعني الموضوع ديال هادشي كامل ديالك. كدير اوبجي ليتر اكسبليكاتيف relative aux conditions de mon hébergement en France lors 10 jours de mon séjour. هنا كتجي كتعرف براسك. جو مابيل العبيو سعيد انسكري على سباس كومبيس فرانس ماروك سو لو نيميرو تاتاتا. هاد النيميرو هذا راه كتمشي وكتدخل داك ليسباس كومبيس فرانس ديالك وكتلقى ادغوات ديالك اليمين ديالك من الفوق، راه هذاك هو الكود. كتجي كتلقى فيه غالبا ام هكا. نتوما واقيلا غادي ندير لكم ام 21. دونك غديروا وغتكتبوا هنا. من بعد كدير جي لونور مسيو لو كونسول de vous fournir certaines explications relatives aux conditions de mon hébergement lors de mon séjour en France en tant qu'étudiant de l'université. وكدير هنا l'université اللي انت تقبلتي فيها. من بعد كدير هنا اون ايفي جي une confirmation d'hébergement، يعني راه درت انا الريزيرفاسيون في الكروس وتقبلت. دونك جي une confirmation d'hébergement de la part du Crous de Pissac دي مون اريفي، يعني انا غادي نجي مثلا في 1 سبتمبر 2021 راه غادي نلقى الكروس ديجا غادي نمشي ندخل ليه. يعني الا ما لقيتوش لوجمون بلا ما تجيو صراحه غادي تكرفصوا بزاف بزاف. et ce jusqu'à la fin de mon séjour en France vous trouverez 6 juin la décision d'admission qui montre que je bénéficierai dès mon arrivée en France d'un logement individuel. يعني كتحدد هنا dans village 2 مثلا درت village 2 situé au 7 avenue Pays Berlin 33 600 بيساك. دونك هنا كدير العنوان ديالك كتحدد داكشي. هنا خصك تشوف هنا ما عادشي ملي كتبي تدفع الدوس ديالك لي زانفورماسيون سون ايكونو كوريكت. وماشي فقط درت لهم انا هاد لا كونفيرماسيون زدت معدلق، لا من بعد راه غتلقاو بيس جوانت اللي كنجوستيفي فيها فعلا باننا راه تقبلت في الكروس. من بعد كدير هنا جو فو بري مسيو لو كونسول داكسبتي مي سالوتاسيون ديستانغي. وكديروا هنا السيناتور ديالكم. مثلا درت انا الابيوي سعيد. وما تنساوش كما قلت لكم درت هنا بيس جوانت. درنا هنا اتيستاسيون داكسبتاسيون ولا اكسبتاسيون دو لا دوموند دو لوجمون كيصيفط عليك الكروس. واي حاجه صيفطوها للكروس في الفلوس وداكشي ديروا لها كابتوري ولا سكرين احتفظوا بها. درت انا تيكي de paiement des frais de réservation de mon logement. عندنا هنا confirmation de la réservation de mon logement au Crous du Pissac. عندنا payé son loyer. انا حطيت لهم هاد السميات كما جاوني في الايميل ديالهم حطيتهم لهم هكا وحطيتهم لهم في الدوسي كذلك. تيكي دو بايمون ديبو دو غارونتي. وعندنا confirmation de paiement ديبو دو غارونتي. عندنا هنا الفلوس وعندنا الكونفيرماسيون اللي وصلتني كوم كوا باننا راه خلصت هاد الكارونتي. مثلا هنا انا مثلا في هاد الفيلاج دو خلصت انا درت ريزيرفاسيون ب 100 اورو ومن بعد ملي وكتخلص ثاني واحد 248 اورو وفي الشهر الاخر كتخلص فقط غير 148 اورو بلا ما تحسب ديك 100 اورو اللي صيفط لهم. دونك هادشي اللي كاين اصدقائي. تنتمنى باش اني ما نكونش طولت عليكم وكدعم وتشجيع ليا حاولوا انكم تحطوا تعليق اسفل الفيديوهات اللي كنحط لكم بطبيعه الحال اصدقائي. وتنضرب لكم موعد في فيديو اخر اللي ان شاء الله تعالى غادي يهمكم وبخصوص الفيزا. وغادي نهضروا في فيديوهات اخرى على ليبرجمون. غادي نهضروا كذلك على لي غارون برينسيبال لي غارون سكوندير وكذلك لوطو فينونسمون وبزاف ديال الحوايج بطبيعه الحال. تحياتي اليكم اصدقائي.